السلام عليكم. اليوم نديرو مونتاج مليح، نوريكم واسمو كيف ديروا les intros. بسم الله، نوريكم كيف ديروا les intros، كيف ترجعهم في ال MP3 parce que MP4 parce que يمدوها لك واسمو. مهم تاع حقوق تاع الشركة تاع البرنامج تاع جوجل. نوريكم كيف ترجعوها في ال MP4 باش تمشي لكم normal في ال programme. وش تاني نوريكم كيف تعدلوا intro شباب. كنت مخفي هاد العفسة خاطرش قليل اللي يعرفوها. كاين يعرفوا هاد التطبيق مشهور mais ما يعرفش يرجعها كيف MP4 MP4. هيا peace. السلام عليكم، انا وليت لكم. مليح يلا نديرو باش دير فيديو. دير تصويره هنا، تريقلي تكتب اسمك شغل كيف دير له couleur وكاع. المهم هنا تخدم به تمونطي به les vidéos، وهذه هي الصح intro، يعني intro. دوك تشوف العفسة، لكم واحد العفسة تيوش راسكم مورا واسمو برنامج Panzoid، تلقاو رابط التحميل تحت الفيديو. مهم نجربو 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 خلينا منو. هذا هيا راح جربو هذا هذا وهذا راح. نحضرو هذا شوف. مسكا مسكا بيكي مسكا مسكا مسكا. استنى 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 حاجة. شتو هاد الكتيبة، هاد الكتيبة كتشوفو فيها ان شاء الله. دخل هاد ال carré، هاهي منا هكا هكا هكا، اكتب ابراهيم مثلا. شو يا دير enter تثبتها ولا دير ها شتو. دوكا نشوفو الاخر intro الاخر. ها شوفو دايما هنا ديرو ابزو هذا ديس هذيك. يلا خلاص، ها الاسم ساهل ساهل. ما هكا ديرت ابراهيم ماشي. يلا هذا هو مقطعنا بشكل كامل، يعني باش نشرح لكم برك. راني عارف تدخل يوتيوب تلقاهم، يعني عاودت لكم برك. هاهو هذا هو البرنامج. شتو في المرة ولا هذا ثاني وقيلة، ثاني وقيلة يمشي يريقليهم. ندخل هنا، ندخل هنا، oui ajouter les fichiers. دوك نشوفو. المهم اللي عنده ميكرو هذا لا هذا ما تقدرش. هذا هو اللي نقدرو فيه. ها هو، ها effacer. شوف تحمل الفيديو يجيك على شكل هكا. ها هم هادو اللي حملتهم كاع. انا حملت هذا مليح ينفع المونتاج، هذا ينفع المونتاج. يا طولت الفيديو بزاف. هيا peace. السلام، راني وليت ثالث. المهم انا شفت التليفون، normalement كي تكون مشعل التليفون normal يجي direct MP4، وكي تكون بالميكرو هي المشكل. لا، على حسب الويندوز، استغفر الله. اذا عندك ويندوز 8، ويندوز 8.1، ويندوز 10، يجي لك direct MP4، ما تخسرش راسك. اذا عندك ويندوز 7 هي المشكل. ايا طلع. السلام. واللي ما يعرفش كيفاه يكتب لي في التعليق، نعاود فيديو باش نفهمو. هيا ما تنسوش حاجة واحدة، اولا subscribe، فعل هذاك الجرس، شفتو هذاك، المهم هذاك الجرس عبس عليه، دير تفعيل، وش دير j'aime، share. هيا.